لو مشيت انا يوم السبت عملنا عليك من السبت بس انا موجود من الساعه 2. هذا عبد اللطيف حسين محمد، خلك معايا ابو مهدي. عبد اللطيف حسين ايه، واللي يمين فايز عبد الرحمن يوسف عمر. اللي يساره هذا يساره اللي هنا. انا خلك معايا. اللي يمين فايز عبد الرحمن يوسف عمر، مدير التلفزيون الوطني الصومالي. تمام؟ ابو مهدي اللي يمين فايز اول واحد عبد الرحمن يوسف عمر، مدير التلفزيون الوطني للثقافه والفنون كلها والاهداف، بدءا من امينها العام المهندس عادل حسين اليوحى، ووزاره الاعلام لازم كلها على قامه الاستعداد منذ وصول الوقت الصومالي ووزير الصومالي الاستاذ محمد حاجه ماريه لدى وصوله الى وكنا نوجه اسئله حقيقه لاخواننا الموجودين معنا، ويا ريت انك تساعدنا استاذ عبد اللطيف في يعني اللغه الصوماليه لغه جميله حقيقه، الله يبارك فيك. ففي البدايه ودي اقول للاستاذ عبد الرحمن واسئله يعني كيف يرى التواصل الاعلامي الموجود. مهدي بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الرحمن يوسف عمر، هذا عبد الرحمن يوسف عمر. هذا عبد اللطيف حسين محمد، عبد اللطيف حسين محمد الملحق الثقافي. ودولة الكويت هي أول دولة في الثمانينيات التي بنت مقر
تلفزيون الصومال ما كان حتى ما كان عندها تلفزيون، هي التي اسست وبنت المقر ودعمتها. كان فيها برامج كثيره، كانت فيها تحيا زمزم وفيها مختلف. كنا داخلين لكم في البرامج، كل البرنامج كان هي التي تدعمها. انت قد تصلي وكل السلفي عيسى وكثير اذاعه تحديد الشروط، ويا ريت تستمر انت زياره سواء في معالي الاسلام او توكيل الاسلام الاستاذ الاسلامي يريد تبدا حتى المواطنين بما شاء. وبالمناسبة هذه الدعوة جاءت من عنده لما زرنا اليوم قال لابد تجوا في برنامج مساء الخير ما دامت مسافرين المكان، فنشكر له كل الشكر السعيد الإعلام الكريم والخبر على دعوته لنا حرب مساء الخير. محمد تعرف رفض الحكومة نعرف كل وقت التنمية هذا في القطاع برضو ذهبنا إلى زرنا إلى وكالة الأنباء في الكومة ووجدنا أيضا معرض ومسؤول وكان مع الوقت مع عشرة على صوت هل تجد توقيع اتفاقيات أو خلافة إعلامية بين دولة الكويت وإلى مجلسي أو الإسلام الصومالي وحصل من الذي يريد المنطقة من التحديد إلى المسيح عن تجمع الرئيس الحمادين غلط لأبي أبدأ وذلك هو الحروف في كما تعرفون مواجهة الصومال